السلام عليكم حبايب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندي تمن باقلة والدجاج. هنا أنا بلشت بالمرقة كم سويتها، وهنا بلشت خليت تمن، خليت مي على النار، خليت بيه ملح وهيل فار، وخليت الباقلة والشبنت، وبعدين اخلي التمن. هنا اخليه يستوي نص حباية، بعدين اصفيه. هنا استوى الدجاج عندي، خليته بهاي التبسي على مود اقدر ادهنه براحتي. هنا جبت، راح اخلي دبس الرمان وكاتشب وملح شوية. طبعا كلش طيبة صارت الخلطة، طبعا مو كلها استخدمتها، عزلت من عندها بحافظة. هاي ملح شوية خليت، وراح اخبطها زين وادهن بيها الدجاج، بعدين احوله البايركس ادخلها بالفرن. هنا التمن صفيته، كمل عندي صفيته، خليت شوية دهن وبصل على النار. هذا شوفوا راح ابدي اصفيه، كمل صفيته وجيت على الدجاج كملته. طبعا خليته راح ادخله للفرن، دهنته زايد وراح ادخله للفرن عندي. هنا كم صفيته وبقيت دهن وبصل شوية، بس شوية ياخذ له حمسة قليلة، حمسة. فهنا أنا أرجع التمن يتهدر، راح أخلي عليه سوب مال دجاج أو مرقة الدجاج أخلي عليها حتى ياخذ النكهة والطعم. وبديت اخذ سوب شوية من المرق وأبقيه على التهدير، اخليه على التمن حتى ياخذ النكهة والطعم. هنا كمل عندي هذا الدجاج، هنا كمل عندي ودا اسوي هنا هذا سويت هنا تشريب بالخبز الاسمر، بس بالخبز الاسمر. وراح اطلع الدجاج وراح اراويكم سفرتنا. غدانا سهمكم العافية، سهمكم العافية ان شاء الله يا رب. ان شاء الله جربوه كلش طيب.